السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بهذا الدرس بحول الله نتطرق إلى شرح كيفية عمل محضر تمثيل زائد وضعية إشغال لمشروع تهيئة عمرانية، يعني savoir faire un attachement puis situation de travaux pour un projet d'aménagement urbain. عندنا لهنا المرفقات تاعنا اللي حنديرو عليها الدرس تاعنا. هذه هي المرفقات تاعنا، انا حطيتها لكم اسفل ضرب في الفيديو باش تحملوها. عندنا لهنا هذا هو الملف تاع الاوتوكاد تاعنا اللي راح نديرو له تمثيل، وعندنا لهنا الجدول تاعنا تاع لاتاشمون تاعنا، وعندنا سيتياسيون دو طرافو نتاعنا. اوكي، يعني كيما نجيو نشوفو لهنا عندنا في الجدول تاعنا عندنا النيميرو تاع الارتيكل ديزينياسيون دي طرافو ولينيتي لي كونتيتي برينيتال والمونطو. دونك حنا راح نديرو تمثيل للديكاباج ولا ستركتير دو لا شوسي، وعندنا ستركتير دي تروطوار. اوكي، دونك نبداو بالارتيكل نيميرو 1 décapage de la terre végétale sur une épaisseur de 20 cm et toute suggestion. كما نجيو نشوفو الوحدة تاعنا بالمتر مربع، يعني الديكاباج يكون على المساحة هذه، يكون على المساحة هذه لمحور، المحور تاعها هو باللون الأصفر، يعني المستقيم اللي باللون الأصفر، يعني الطرق هذه وهذه. دوكا هي عبارة عن مساحة كما نجيو نشوفو لهنا تمتد من هذا الخط الأخضر حتى الأخضر هذا، وتمتد من الفراغ هذا. يعني باش نحسبوها نجيو هنايا سيرفاس، اوكي، كي نجيو نسيليكسيونيوها هي هذه هي اللي راح نحسبوها. باش نظهروها نديزاكتيفيو لي كالك تاعنا هذا. اوكي، يعني هذه هي المساحه تاعنا اللي راح نديرو لها تمثيل. نجيو هنايا نديرو ال اس، نديرو اوكي، ها هي اريا، هذه هي المساحة تاعنا. اوكي، نديرو لها كوبي، نروحو لبرنامج اكسل نحطوها هنايا، غادي نوسعو فيها، نديرو كولي، اوكي، نعدلوها. هذه هي المساحة تاعنا، يعني كي نجيو لها نكتبوها نكتبو القيمة تاعنا 0.03 اونتري. غادي نوسعوها شوي. اوكي، دروكا عندنا لهنا ترونسبور ديتر على ديشارج بوبليك. كيما نجيو نشوفو لهنا الوحدة تاعنا بالمتر مكعب، وكيما نجيو من خلال الارتيكل الاول نشوفو باللي العمق نتاع ولا ليبيسور نتاعنا هو 20 سنتيمتر، يعني هي المساحة هذه في العمق هذا. يعني نجيو لهنا نديرو ايكال هذه نضربوها في 0.2 وتساوي القيمة تاعنا هذه. اوكي، يعني هذا هو الحجم تاعنا اللي راح نديوه لا ديشارج بوبليك. اوكي، دروكا نجيو هنايا سليكتير دو لا شوسي، نبداو بالارتيكل نيميرو 3 fournir et pose une couche de base en TVC de bonne qualité répartie sur la chaussée sur une épaisseur de 20 cm y compris l'arrosage et compactage. نجيو لهنا نشوفو الوحدة تاعنا بالمتر مكعب، يعني هذه هي المساحة اللي راح نديرو لها التمثيل نتاعنا ولا الفوليوم نتاعنا. اوكي، هذه ما نحتاجوهاش، يعني هذه المساحة تاعنا كنا حسبناها في الأول. نجيو هنايا نديرو تساوي، لهنا تساوي المساحة هذه نضربوها في هذا في ليبيسور تاعنا اللي هو 20 سنتيمتر، يعني 0.2 متر. اوكي، نجيب هنايا ها هو القيمة نتاعنا، عفوا. اوكي، دوكا لهنا لارتيكل نيميرو 4 واش يقول لنا fournir et pose une couche de la grave concassée de bonne qualité répartie sur la chaussée sur une épaisseur de 15 cm y compris l'arrosage et compactage. يعني نفس الشيء، هي المساحة هذه والعمق تاعنا يكون 15 سنتيمتر. نجيو هنايا نديرو إيكال هي المساحة الأولى نضربوها في 0.15 اللي هو ليبيسور تاعنا، نديرو اونتري، اعطانا القيمة هذه. اوكي، دروكا نروحو لارتيكل نيميرو 5 يقولنا لامبرينياسيون صابلي اون كوت باك، التركيز تاعنا يكون 0.3 كيلوغرام في المتر مربع. يعني كي نجيو نشوفو كذلك هي تكون الكيت باك تاعنا يكون على هذه المساحة، يعني نفس الشيء نجيب لهنا إيكال المساحة تاعنا هذه
إيكال القيمة هذه ونديرو اونتري. هاهي القيمة نتاعنا. اوكي دركا لهنا l'article numéro 6 يقولنا fournisseur et pose d'une couche de roulement en béton bitumineux l'épaisseur de 7 سم. يعني نجيب لنا ندير المتر تاعها، لكن المتر تاعها يكون بالطن. لكن كاينه ملاحظه لنا نسينا نحطو الكثافه نتاعنا. عموما الكثافه اللي نديروها في الطرق الحضريه اللي يعني في وسط المدينه تكون 2.34، وكنا ملاحظه تكون الكثافه تاعنا ما عندهاش وحده. يعني كي نجيو لنا نديرو ايكال المساحه هذه نضربوها في 0.07 اللي هو ليبيسور نتاع لاكوش تاعنا، ونضربوها في 2.34 وتعطينا القيمة هذه. عطاتنا 766.59 طن. اوكي درك نروحو لهنا ستريكتير دو تروتوار. عندنا l'article numéro 7 fourniture et pose du bordure en béton préfabriqué يعني تي 2 لأن ليبيسور ديمونسيون تاعها تكون 15 fois 25 y compris terrassement seulement en béton et toute suggestion. اوكي لهنا كيما نجيو لهنا نشوفو بالمتر الطول يعني متر لينيار. نروحو درك البرنامج تاعنا تاع الاوتوكاد. هادو هما لي بوردير نتاعنا، هادو هما لي بوردير نتاعنا. كي نجيو لهنا نشوفو باللي عندنا الطبقة الخارجية عفوا الخط الخارجي، يعني لهنا البعد هذا يكون 15 سنتيمتر، يعني حنايا نحسبو الطبقة الخارجية. اوكي هذه هي يعني اللي خيرناها درك. لكن لما نحسبوها لازم نحسبوها بالمحيط، يعني كي نسيليكسيونيوها هذه نديرو ال اس، نروحو لهنا منروحوش الاريا، نروحو البريمتر يعني المحيط نتاعنا. هذا هو المحيط اللي راح نحسبوه. نديرو له كوبي ونديرو كونترول 8 باش تظهر لنا الآلة الحاسبة تاع الاوتوكاد. نجيو لهنا نديرو كولي، وكما نلاحظوا لهنا بلي عندنا 8 جزيرات. عندنا 1 2 3 4 5 6 7 8، يعني المحيط هذا نضربوه في 8، نضربوه في 8 في 8 وتساوي القيمة هذه. هذه هي القيمة نتاعنا يعني متر الطولي. نجيب لهنا نديرو كولي اوكي، او لهنايا يسمى نحطوه 20.48 متر طولي. اوكي دركا عندنا الارتيكل نيميرو 8 يقولنا رومبلي دي تروتوار سي ان لارجور دو 1.85 متر اوردينير اي توت سيجيسيون. يعني كي نجيو لهنايا نشوفو نبينو الحدود نتاعنا. هاهي راح نحسبو الفراغ هذا، يعني نحسبو الفراغ من الخط الثاني هذا حتى الخط هذا، يعني المساحة تكون هنا هذه وهذه وهذه وهذه، وكذلك نضربوها في 8 باش نحسبوها. لازم نشوفو لهنايا عندنا هذا البعد هذا نحسبو له السيرفاس نتاعو. غادي نحسب سوبريمي، نجي نديرو ال اس، هذه هي المساحة تاعنا. كوبي نجيب لهنا برنامج اوتوكاد نديرو كولي، نقصو منها المساحة هذه، نقصو منها المساحة هذه. اوكي نديرو ال اس وتساوي، اعطتنا القيمة 2000. كوبي نجيو هنايا ناقص القيمة هذه وتساوي، اعطتنا 454.75. لكن القيمة هذه نضربوها في 8 لأن عندنا لهنا الأرصفة نتاعها، لأن حسبنا لهنا كي نجيو في الحالة الأولى حسبنا الأرصفة نتاع فرد إيلو. أوكي دوكا يسمى نضربوها في 8. نجيو هنايا نديرو في 8 وتساوي القيمة هذه، عطاتنا القيمة هذه، يعني هذه هي المساحة تاع
الارصفه نتاعنا. نجيو للبرنامج تاعنا نحطوها لهنا كولي، يعني هذه هي المساحه تاعنا، ونكتبوها لهنايا 130 متر مربع. اوكي دركا عندنا لهنا في الارتيكل نيميرو 9 فورنيتير اي بوز دين كوش اون تي في سي دو 15 سنتيمتر، يعني بالمتر كيب، يعني نحطوها على المساحة هذه فقط، يعني المساحة تاع الأرصفة نتاعنا، يعني هذه هي المساحة تاعنا. باش نحسبوها نجيو هنايا نديرو المساحة تاعنا اللي هي هذه ونضربوها في العمق 15 سنتيمتر، يعني نجيو لهنا نديرو إيكال المساحة هذه نضربوها في 0.15 سنتيمتر وتعطينا القيمة هذه. يعني لهنا المتر نتاع التي في سي دو 15 سنتيمتر هو القيمة هذه. اوكي دروك عندنا كولاج دين بلاتفورم اون بيتون دو دي سنتيمتر ليجيرمون ارمي اون تري سودي، كذلك هي عبارة عن مساحة، يعني المساحة هي المساحة الأولى نتاعنا. بعد نديرو لهنا إيكال القيمة هذه وتساوي القيمة نفسها هذه. اوكي دروك عندنا الارتيكل الأخير فورنيت إيبوز دو كالاج اون ستري 40 فوا 40. نجيو هنايا كذلك هي نفس الشيء، يعني المساحة هذه نضربوها في 8، يعني المساحة متوجهة بين هذا والخط هذا. اوكي يعني هذه المساحة تاعنا راح حسبناها من قبل، إيكال القيمة هذه وتساوي القيمة هذه. دركا كيما نلاحظو سقدنا المترين نتاعنا، هذا نحذفوهم. دركا نجيو لهنا نديرو إيكال في المونطون تاعنا هذه في هذه نديرو اونطري نسحبوها لهنا عطانا القيمة. كيف نديرو إيكال هذه في هذه ونسحبوها لهنايا. اوكي كيف هنا إيكال هذه في هذه اونطري نسحبو هذه. اوكي دروكا لاحظوا لهنا بلي عندنا السو توتال. السو توتال واش يساوي إيكال هذه زايد هذه وتعطينا القيمة تاعنا هذه. كيف هنايا إيكال نديرو الصوم تاع هذوما اونطري عطانا القيمة تاعنا هذه. هنا كيف إيكال الصوم القيمة هذه عطانا القيمة هذه. دروك لهنا عندنا المونطون تاعنا اون الاشتي واش تساوي هذه زايد هذه زايد هذه. اوكي يعني هذه هي القيمة نتاعنا. دروك لهنا عندنا تيفيا 17% تساوي القيمة هذه في 0.17 وتساوي القيمة هذه. دروك عندنا هنا المونطون تي سي إيكال هذه زايد القيمة هذه وتساوي القيمة هذه. دروك حنايا القيمة هذه راح نديروها سيتياسيون دو طرافون نتاعنا. نروحو لسيتياسيون دو طرافون نتاعنا، نجيو هنايا غادي نساو فيها. اوكي هذوما المعلومات انا كنت ذكرتهم في الشرح من قبل، نحط لكم الرابط تاعو اسفل الفيديو. هذه لهنا سيتياسيون طرافون نيميرو نفرضوها رقم 1، لهنا داريتي تاع سيتياسيون نديروها في تاريخ معين. دركا هذا هما اللي يهمونا اكثر. لهنا مونطون دي طرافون كيميلي، يعني كي نلاحظوا بلي مادامها هي اول وضعية اشغال نديرو القيمة تاع الاشغال تاعنا اللي لقيناها الان. اوكي نجيو هنايا نخيرو القيمة هذه كوبي نحطوها هنايا. عفوا ندير لهنا نرجعو اول كوبي نجيو هنايا كولا سبيسيال نديرو لهنا فالور. اوكي نوسعو فيها تظهر لنا
هذه القيمة نتاعنا. كنجيو هنايا عندنا 17% هذه، نديرو كوبي، نرجعو للسياسون درافو نتاعنا، هاي لهنا 17% اللي هي التيفي نتاعنا، نديرو كولا سبيسيال فالور، نديرو اوكي، نجيو لهنا ايكال هذه زائد القيمة هذه وتساوي القيمة هذه. يعني كون نجيو نشوفو في الوضعية تاعنا هاي خرجتنا نفس القيمة اللي لقيناها. اوكي كما نجيو نشوفو لهنا هاي نفس القيمة نتاعنا. اوكي دركا لهنا الخصومات حنا ما عندنا حتى خصم، يعني نخليوها فارغة. انا مونطون بير دو لا سيتياسيون تاعنا اللي هي القيمة هذا، يعني لهنا ايكال القيمة هذه. اوكي دركا هذو ما نعمرهمش، نخليهم فارغين، يعني لهنايا تساوي صفر. اوكي هاي يعني نخليوها فارغة ميهمش. دركا لهنا المونطون تاع السيتياسيون تاعنا، تساوي القيمة هذه. اوكي يعني كيما نجيو نشوفو 5 هي 3 ناقص 4، أي 3 هذه لقيناها نقصو منها 4 عندنا صفر، تخرج لنا القيمة هذه. دركا لهنا روتوني دو غارونتي، في الحالة هذه نفرضو بلي المقاول مد لابونك القيمة نتاع روتوني دو غارونتي، يعني نخليوها فارغة لهنا، ولهنا القيمة الأخيرة تساوي القيمة هذه. عطاتنا دركا القيمة تاعنا، يعني هذا هو المبلغ اللي راح ندفعوه المقاول. دركا لهنا اريتي تاع المونطون تاعنا نديروها اون لتر، كاينه معادلة نديروها، نجيو لهنا نحوسو على المعادلة تاعنا، convert number، هذه هي المعادلة تاعنا، نديرو اوكي. لهنا نمبر نخيرو هذه، نديرو اونطري ديفيس، نخيرو العملة رقم 1 تاع الجزائر، اللغة نخليوها فارغة، لهنا نديرو 1، هنا نديرو 1، نديرو اونطري، هاي عطاتنا القيمة نتاعنا. يعني كون نصغرو في الكتابة تاعنا هاي عطاتنا القيمة هذه. اوكي عطاتنا القيمة هذه، فرضا نصغرو في هذه، هاي عطاتنا، نحاول نزيدو نكبرو فيها، هاي عطاتنا القيمة تاعنا اللي هي هذه. اوكي بقات هذه امور ادارية، يعني باختصار هذا هو الدرس تاعنا، نتمنى يكون سهل، ما تبخلوش على دعوتكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.